بغيتي السمان ديالك يعطيك بحال هذا البيض، خاصك توفر ليه هادشي اللي قلت لكم. اول حاجة خاص السمان ديالك يكون مرتاح وتكون دايرو في شي بلاصة اللي تكون كبيرة بحال هكا، السمان ديالك يبقى مرتاح. انا طلعت عليا هاد الدار ديالهم كاملة ب 40 درهم و10 دراهم ديال الشبكة. السلام عليكم، اليوم غادي نوريكم كيفاش تربي السمان غير في الدار بطريقة سهلة. حاجة الا بغيتي تربي السمان غير في الدار خاصك توفر ليه بلاصة تكون كبيرة بحال هكا، بلاصة اللي ياخذ فيها راحته، ما يتعنكش، ما يكون مزير لا والو. حاجة خاص الماكلة تبقى عنده النهار كامل، والماء حتى هو يكون عنده النهار كامل، خاص الماء والماكله يبقاو عنده. الشيء الا بغيتي السمان ديالك يكون بخير ومزيان، خليكم معايا تشوفوني كيفاش كنتعامل مع السمان والروتين اللي كندير معاه الصباحي. خليكم معايا. اول حاجة كنديرها العشراني هي كنقلب واش مازال عندهم الماكلة، الا ما عندهمش خاصنا نزيدوهم. كما كتشوفوا معايا هنايا ها هي الماكلة راه باقا عندهم، خاصني نزيدهم غير شوية. اما الماء خاصني نبدلو لهم دابا، اول ماء غنديو نبدلوه لهم. كما كتعرفوا معنا السمان خاص يكون الماء ديالو نقي بزاف، حيت الا الماء ما كانش نقي السمان ديالك ما غادي يبيض لك ما والو. السمان كيبغي تكون النظافة، يكون نقي، على الاقل تنقيو لهم البلاصة ديالهم جوج مرات في السيمانة، والماء ديالهم تبدلوا لهم كل نهار. شدوا هذا الماء هذا كامل غادي نحيدوه بحال هكا، نشلوا لهم البلاصة ديالهم وغادي نعمروها بحال هكا نتوما كيف ما كتشوفوا معايا، وغادي نرجعوها للبلاصه ديالها بحال هكا. وهكا غادي يكون السمان ديالنا مرتاح وناض. هذه هي الماكلة اللي كنعطيه، سيكالين ديال البيض، سيكالين البيض. وضروري ما نساوش الكالسيوم ديالنا، عظم ديال السيبيا، هادو راه مهمين، تعطيه سيكالين البيض والعظم ديال السيبيا كيكون فيه الكالسيوم. دو العشران بهاد الطريقة وكنحكوه هنايا بحال هكا، نتوما بحال هكا على هاد الطريقة راه مزيان. دو نخلطوه بحال هكا عشران، وغادي نحطو لهم هنايا شوية لهنا وشوية هنايا صافي، وغادي نقادوه بحال هكا بيدينا باش ما تكونش هذه طايحة، باش ما يطيحش لينا هنا هكا. ها هو السمان ديالنا دابا راه مرتاح، كون بخير وعلى خير. الا بغيتي السمان ديالك يكون مرتاح ويبيض ليك خاصك توفر ليه هاد اللعيبة، الماكلة ديالو تبقى عنده 24 ساعة على 24 ساعة، والماء حتى هو يبقى 24 ساعة على 24 ساعة، ويكون نقي، وديرو في شي بلاصة اللي يكون مرتاح فيها ويكون ضارب فيها الضوء. هادشي اللي شوفوا معايا السمان ديالي كيفاش كيكون مرتاح وكل نهار كيبيضوا ليا. شوفوا لي الكمية ديال البيض اللي عندي دابا. بغيتي السمان ديالك عندك بحال هاد البيض خاصك توفر ليه هادشي اللي قلت لكم. المهم تهلاو، الى عجبكم هذا الفيديو خليو لينا شي commentaire وتابوناو عندنا في la chaîne انستغرام وتيك توك، وشكرا لكم كاملين، تهلاو.